السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم كيما راك تشوفوا حنشارك معكم ترندينغ باستا اللي دارت حاله في تيك توك وتشهرت في هذه الايام الاخيره. قلت علاش ما نشاركهاش معكم لانه فعلا الشكل ديالها يوحي انها لذيذه. نتمنى تعجبكم الوصفه، ما عليكم غير تتبعوا الفيديو وتشوفوا كيفاش طريقه التحضير ديالها. اول حاجه نحتاجو طماطم، انا استعملت تشيري توماتوز وانتم تقدروا تستعملوا اي طماطم تكون موجوده في البيت. ضفت عليها زيت زيتون، ملح، ضفت عليها زعتره، فلفل اسود، وضفت عليها القليل من معجون الريحان، بازل بيستو، وأكيد أي نوع من الأعشاب تكون موجودة في البيت تقدري تضيفيها. توم، درت 4 فصوص خليتهم كيما راهم باش يتشواو مع الطماطم والجبنة. نحرك هذيك الطماطم مع التوابل مليح ونعمل حفرة في الوسط. وأهم حاجة في هذه الوصفة جبنة الفيتا، عندي هنا حوالي 200 جرام، نحطها في الوسط. ضفت عليها قليل من زيت زيتون وقليل من الحار، أكيد اللي يحب الحار، شوية زعترة، وندخلهم للفرن يتشواو على 200 درجة لمدة 25 دقيقة تقريبا. هنا عندي ماء يغلي، ضفت عليه الملح، ضفت عليه الباستا، نغلوها مدة 10 دقائق تقريبا. هنا بعد ما طابت الباستا تاعنا كما رانا نشوفو، نحو قليل الماء على جنب باش نضيفوه للصلصة إذا احتجنا. نصفيو الباستا ونخلوها على جنب. هذا هو الشكل ديالهم بعد ما تشواو. الآن ناخدو شوكة ونعبزو كامل المكونات مع بعض. إذا كان عندكم الريحان أكيد نقدروا نضيفوه في هذه المرحلة. الآن بعد ما هرسنا هذيك الطماطم مع الجبنة كما رانا نشوفوا الشكل ديالها، الآن نضيف قليل من الماء هذاك اللي كنت نحيت على جنب، ونضيفوا الباستا. ضفت قليل من المعدنوس، نخلطوا مليح هذيك الباستا مع الصوص حتى تولي الباستا تاعنا كريمي بالشكل ديالها كما رانا نشوفوا. نقدموا في صحن التقديم. بما انه انا جربتها نعطيكم رايي، بصراحه كان الذوق ما شاء الله رائع، بنينه بزاف. والمره الجايه ان شاء الله راح نعاودها اكيد لانه لذيذه كما قلت لكم، ولكن الطماطم راح نعملها حب يكون كبير، ومن تتشوى نحيلها القشره ديالها، لانه هذا هو الاشكال اللي لقيته مع الاولاد، لانه القشره ما عجبتهمش هكذاك ياكلوا ويلقاو القشور تاع الطماطم. واكيد كل مره نحبوا نضيفوا ولا نقصوا حاجه على حسب الاذواق، وكل واحد كيفاش الذوق ديالو في الاكل. وهنا كانت فكرة إضافية على شكل كما راكم تشوفوا على شكل طاجين، درت لها الجبن من الفوق وحطيتها في الفرن تحمر. كانت ذوق رائع تانيت. الآن حقنا نهاية هذا الفيديو، نتمنى الوصفة تاع اليوم تكون نالت الإعجاب ديالكم، وإن شاء الله تحطوا لي لايك والاشتراك في القناة إذا كنتم مازال مشتركتوش، بارطاجيوه مع أحبابكم. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.